وين رايح من بدري؟ وين رايح من بدري؟ وين رايح من بدري؟ وين رايح من بدري؟ رايح على البيت. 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 احنا هناك عايشين مع ابوي. مدرستي هناك، النسالة هناك. احنا هناك عايشين مع ابوي. مدرستي هناك، النسالة هناك. احنا هناك عايشين مع أبوي. مدرستي هناك. مس هالة هناك. احنا هناك عايشين مع أبوي. مدرستي هناك. مس هالة هناك. احنا هناك عايشين مع أبوي. مدرستي هناك. مس هالة هناك. طارق استنى. طارق استنى. طارق استنى. بديش استنى، انتوا بتزهقوا. بديش استنى، انتوا بتزهقوا. بديش استنى. انتو بتزهقوا. بديش استنى. انتو بتزهقوا. بديش استنى. انتو بتزهقوا. طارق احنا كمان رايحين هناك. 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 بس لسه خطر. في ناس ما بيرجعوش. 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 احنا راجعين عن البلاد. امشي. اتحرك. انا معهم. راجعين عن البلاد. امشي. اتحرك. انا معهم. احنا راجعين على البلاد. امشي. تحرك. احنا راجعين على البلاد. امشي. تحرك. رضا متصابة. رضا متصابة. مريضة. مصابة. مريضة. مصابة. تنزفي؟ لا. تنزفي؟ لا. تنزفي؟ لا. تنزفي؟ لا. ابني هانو جيت ارجعه. ابني هانو جيت ارجعه. ابني هان وجيت أرجعه. ابني هان وجيت أرجعه. شكرا اللي درت بالك على ابني. شكرا اللي درت بالك على ابني. شكرا اللي درت بالك ع ابني. شكرا اللي درت بالك ع ابني. شكرا اللي درت بالك ع ابني. كيف ضيعنا كل شيء. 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 ما ضيعناهاش. ما ضيعناهاش. ما ضيعناهاش. ما ضيعناهاش.
وين رايح من بدري؟ رايح على البيت. احنا هناك عايشين مع ابوي. مدرستي هناك، النسالة هناك. طارق استنى. بديش استنى، انتوا بتزهقوا. طارق احنا كمان رايحين هناك. بس لسه خطر. في ناس ما بيرجعوش. طارق قوم تحرك. بدنا نرجع لبنان. طارق طارق. رضا صابر تنزفي؟ لا، ابني هان وجيت ارجعه. شكرا اللي درت بالك على ابني. كيف ضيعنا كل شيء.